الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم نروحو نديرو une recette كيف كيف تاع les brioches. نروحو نشوفو les ingrédients اللي عندنا كيف كيف. Alors هنا كيما راكم تشوفوا اني وجدتهم. نبداو بسم الله بالفارينه. هنا عندي 500 grammes de farine، ومن بعد راني حنزيد 150 وحده اخرى. عندي 125 غرام تاع مارغرين، سكر، de sucre vanillé، عندي قرصة ملح، زوج كيسان حليب دافين، زوج ولاد الدجاج، اللوز effilé، والخميره bien sûr اللي نسيت باش نحطها. نروحو نشوفو كيف كيف. هنا عندي زوج كيسان حليب دافين. كيما قلت لكم هاد les brioches بزاف هايلين، تبعوا مليح les étapes اللي راني حنديرهم. هاوليك الكاس الاول نحطوه، لازم يكون دافي باش يخمر لنا. نزيدو الكاس ال deuxième، voilà. ونروح نجيب الخميره ديالي، ندير زوج مغارف كبار. هاد البريوش ما يشدش اليد بزاف، في نص ساعة يخمر لك مع اللي راهي سخانه. Profitez l'occasion وديروه. هنا اني حندير 5 مغارف تاع السكر، مانيش حندير سكر بزاف باش ما يجيناش هادوك les brioches اللي يجو حلوين، parce que انا حنديرو شوكولا لداخل. Alors نديرو 5 مغارف ونزيدو هذيك القريصه تاع الملح هكذا، ونزيدو deux paquets تاع la levure، plutôt سمحوا لي la vanille، sucre vanillé. هامليك زوج. وهنا نسحقو les blancs d'œufs، نسحقو زوج ولاد الدجاج، نحو منهم le blanc d'œuf ونخليو le jaune باش نديروه فوق les brioches تاعنا كي نكملو. هايديك نحي le jaune، نزيدو la deuxième، نحولها le blanc تاعها هكذا، نريكوبيريو le jaune باش نديروه فوق les brioches كيما قلت لكم. هنا راح نجيب un fouet، نخلط les matières هادوما les liquides كامل vite fait. دوك تشوفوا كيفاش راني حندير. Voilà نجيب le fouet تاعي ونخلط باش يتحلي هذاك البيض تاع الولاد الدجاج وهذوك les matières secs صغيورين اللي درناهم هكذا شوية برك. Voilà وهنا راح نجيب فرينه تاعي ونبدا نزيد غير بشوية. هنا قلت لكم عندي 500 grammes de farine، après انا اني حنزيد 150 غرام وحده اخرى. نجيبو le batteur، eh oui madame، هاوليك هذاك le batteur، هادوك اليدين اللي تضلوا مخبيينهم في القجر اللي ما ديروا بهم والو، هامليك هادوما نديروهم للعجين. Par exemple كي نديرو الخفاف، كي نديرو كاش حاجة نعجنو بهم. شوفوا كيفاش دايرين، جايين كيما اليدين تاع ال pétrin وتاع العجانه، هذا تاع العجين. بالك كاين ناس ما بالهمش بلي هذا يعجنوا به، حنا نوتيليزيو هاد le batteur غير باش نطلعوا به les gâteaux، non كاين هذا اللي نعجنوا به. هنا نبدا نزيد الفارينه غير بشوية. هاد les brioches لازم الفارينه تقعد تلصق في اليد، ما تجيش شاده روحها bien sûr باش les brioches تاعنا ما يجوش تقال. هكذا نقعد نخلط un bon moment comme si que راهو يعجنني في le pétrin، ونقعد نزيد la farine تاعي à chaque fois حتى نكملها. هنا الناس اللي راهي تشوف la chaîne تاعي وطاحت في هاد la recette، نقول لكم مرحبا بكم، ولا عجبتكم la chaîne ديروا abonner وكليكيو على كلوش، هكذا يلحقوا لكم كامل les recettes اللي راني نبارطاجيها معاكم. هاكديك هنا زاني راني ندخل في الفارينة، نجيب هذاك اللي يقعد راني حنزيدو كامل هكذا. كما قلت لكم 500 grammes de farine، الضربة الاولى 500 غرام نديرو، après راح نزيدو واحد 150. هنا نحكمو 125 غرام تاع مارغرين. حب يقول هذاك النص تاع الباطا تاع 250 نحو منها 125 كامل ونزيدوه في la pâte هذه هكذا. نبدا نزيد بال morceau، لازمش تكون يابسة المارغرين تاعكم. هنا مور ما نكملو نحطو كامل هذيك la margarine ونشوفوها دخلت، انا حنزيد 150 grammes de farine. راني حنجوز هاد l'étape، نتوما زيدوها باش طمو juste العجينة ونخليوها نص ساعة. هاي لك انا هنا عاود وليت كيما قلت لكم، زدت لها مور ما درت المارغرين زدت لها 150 غرام واحدة اخرى تاع الفارينه وطميتها bien. هاي لك كيفاش ولات لي. هنا مور ما خمرت راني نحبط في le levain هذاك باش نبداو نفاصونيو les brioches تاعنا. نشمخو يدينا بشوية زيت. oups هنا طاح لي الحلال. كما قلت لكم نشمخو يدينا شوية زويته ماشي بزاف، ونروحو نحطوها في le plan de travail. هاد العجينة كامل هنا الله يبارك خرجت لي vraiment تاع une grande famille، و encore درتهم شوية صغار les brioches وهكذاك وخمروا لي، تسمى غير تجربوها اي حتخرج لكم بزاف quantité هكذا. هاي لك هنا العجينة راهي تلصق، لازم نشمخو يدنا بالزيت. انا نروح نقطعهم. هنا انا درت 10 les boulettes باش جاوني 10 les brioches صغار، on dirait des petits pains. هامليك نشمخو toujours يدنا. هنا مور حليتهم وتبداي تحلي هكذا بهاد la façon، ماشي بالحلال وماشي بالفارينه، de préférence هكا بالزيت. وتحكمي morceau chocolat تاعك وتغلقي عليهم، ولا ديري chocolat à tartiner au choix. ها هي طميهم هكذا وديريهم مدورين ولا هايليك. voilà هامليك الخبيزات، درت وحده زيد نروح la deuxième. toujours قلت لكم نعاونو روحنا بشوية زيت هكذا، نديرو شوكولا نطمو ال brioches هادو بزاف جاوني هايلين parce que جاوني بزاف خفاف وبزاف بنان، وفرحت بزاف parce que c'est la première fois ندير les brioches. هايليك نكمل كامل هاد الخبيزات، toujours chocolat لداخل، شوكولا كل واحد واش يحب يدير. انا درت chocolat au lait، اللي يحب يدير chocolat noir يدير chocolat noir هكذا. la deuxième ونروحو نحطوهم في سنيوه ونديرو فوقهم كيما راكم تشوفوا الاصفر تاع ولاد الدجاج. هايليك و en même temps رانا نديرو في الصفر تاع الدجاج، en même temps هما راهم يزيدوا يخمروا. شوفوا انا ما حطيتهمش هكذا، راهم زادوا في ال volume وبلا ما تغطيهم هكذا زادوا وحدهم parce que راهي سخانه. وقلت لكم تشد نص ساعة برك ال levain الاول، نص ساعة تسمى ما يشدوش الوقت. نزيدو نجيبو لوز effilé، واللي ما عندوش اللوز effilé يقدر يدير par exemple الجلجلان هكذا، ولا ما يديرش carrément يدير سكر، كل واحد واش يحب هكذا. انا درت les amandes effilées. هنا ال four تاعي راهو شاعل من فوق ومن تحت، دخليهم même pas 10 دقائق هامليك magnifique. هنا tellement جاوني هايلين، قعدت ناسيستي نشوف فيهم، ما شفتش même pas est-ce que راني نوري في la cam bien. شوفوا راني نشوف فيهم، تسمى كان il fallait نوريهم لكم، سمحوا لي على الغلطة، وانما والله غير جاو هايلين. Je les ai offrir وعجبوهم، و j'espère اكو حين تجربوهم ويعجبوكم وترجعوا لي la réponse، ونتلاقاو في recette واحدة اخرى ان شاء الله. سلام.